مايك، مايك، مايك شو ممكن يعمل؟ إذا بيعملوا الفاول رح تكون صعبة. مايك إفيبرا عم ياخذ الشوطة، مايك إفيبرا عم ياخذ الشوطة وعم بيسجل. هون ببين اللاعب الكبير، هون ببين البطل. مين رح ياخذ الشوطة وكيف رح تنتهي المباراة؟ علي منصور لويلي وارن، ويلي، ويلي بقرر يدخل على السلة، ويلي وارن ما بيسجل، والرياضي إلى المباراة النهائية لدورة دبي.